عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير وصحه جيده. اليوم ان شاء الله غادي نديرو درس مختلف شويه، غادي نديرو في الباترون. غنديرو الدرس اللي كنا درنا ديال التكشيطه مولات الكول اللي خارج، ماشي كول على شكل كول شال، هو كول اوفيسي او ميم طون اللي كنا درناها، ويعني عجبت الكثير الحمد لله. يعني الناس اللي داخلين فيسبوك وداكشي، الوغ الطريقه ديالها شويه مختلفه. اليوم ان شاء الله غادي نديرو درس فيها في الكاريط كباترون، وغادي تكلفنا به التلميذه ديالنا المجتهده ان شاء الله هي امينه. يا الله، هي اللي غادي تبدا لنا في هذا، وغادي نشوفوا معاها كاملين وحنا نتوما كتبعوا معنا. اول حاجه ناخذ اعرض منطقه عندنا باش عليها نرسمو كلشي. عندنا الكتاف 19 ونص، الصدر 26، الحزام 23، وليونج 28 ونص. نديرو 29 حيت ما تنخدموش مثلا. هذا هما القياسات اللي غادي نديرو. اذا اول حاجه باش بدينا بليونج. ليونج يعني جاتنا شحال؟ جاتنا 29 زائد الخياطه اللي غتكون من هنا اللي غتخلي السفيفه 2 سنتيم. 29 نديرو جوج، هي 31 زائد سنتيم ديال الخياطه. اذا 2 سنتيم اللي كيبقاو لنا قدام هي 32. باش ديري الشيما ديالك، يعني باش ديري هذا هي 32. هي نديرو ثاني 32 نرسم الخط المستقيم. يعني تكوني كتخدمي وتشرحي لهم باش يعرفوا. نديرو درنا جوج نقاط باش نديرو خط مستقيم نيشان. يعني كنمشيو بخط كما كتشوفوا، هي مشات بالخط نيشان. يعني هذا هو باش غادي الراس ديالنا اللي غادي تبني عليه، يعني الفورم ديال التكشيطه كامله تقريبا. دابا نديرو الكتاف. حاجه الكتاف غادي ناخدو 19 ونص، 19 ونص و 1 سنتيمتر ديال الخياطه هي 21، هي 20 ونص، ولكن 20 ونص باضافه لان هنا نورمالمون هنا نديرو النقط 2 سنتيم. فوالا نديرو تخدمي وانتي مرتاحه. نديرو هنا هذا ماشي التوب، يعني ما عطيناش داك الحاشيه اللي غادي تفرض علينا اننا نخليو. هذه هي الحاشيه. فوالا كلك تصوني حتى بالستيلو، بما انه كاريت سي با كاف. حيدنا 8 سنتيم هنايا. فوالا باش تبان حتى المشاهدين. فوالا دابا نبداو من الكتاف. عندنا 19 ونص، نزيدو 1 سنتيمتر هي 20. وي 20 سيجيب السنتيمتر. القضيه قبل ما تنسايها، نورمالمون فاش كنا كنفصلو عقلتي بالنسبه لداك التكشيطه كان عندنا فيها التشنيف، يعني حنا ما غاديش نديرو بنفس الطريقه. هذا غادي نعتبروه الثوب كله كامل مكمول، يعني ماشي بحال اللي كنا درنا خرجنا غير لا جيب بوحديتها وعاد درنا الصدر بوحديتو العقد. اذا دابا اول حاجه ما غاديش نبداو من هذا هو السؤال. انت فهمتي عندي ما تسعش. غادي نديرو بحساب الكل. اول حاجه اذا شحال غنخليو هنا؟ المسافه اللي غنخليو هنا غتخلي تقريبا 10 سنتيم ديال الكول باش تخلي لك فرصه انك تخرجي داك الكول، ولا حتى 12 يعني كنت. اذا الكتاف ديالك دابا غادي يبداو اذا عندك الخط. غادي نديرو 19 ونص زائد 21 ونص، 20 ونص. غادي نديرو بحساب، زيدي في الصوت باش يسمعوك. غنديرو بحساب الكول نديرو 8.
غنديرو ما بين 8 و 9. غنديرو غير 7. علاش 7؟ حيت الكول طالع. دابا انت غتخدمي الدفينه ما غتخدميش التحتاني، فهمتي؟ كون كنا غنديرو الدفينه ممكن ديريها اون بو ديكولتي وغادي تخدميها على حسب التمرين. دابا الكول اوفيسيي خصو يكون شي مجموع كيجي لاصق على العنق. غادي نهبطو 3. فوالا. هنا هذا الظهر، هذا لا، هذا الوجه. نديرو الوجه، تخدمي الوجه. هذا هو الوجه اللي غادي نخرجو منه داك الكول اوفيسيي اللي طالع منه داك لابونط. نهبطو مثلا 10 ديال لا نعطي لا بواترين بعدا، نعطي نيشان بعدا ديريكتومون ما نعطي لا نديرو. بواترين. نعطي نديرو 24. 24. نديرو السطر ديالنا تماك، محسبي شحال عندك لا بواترين. عبري بعدا لا بواترين شحال عندك. عندنا في الصدر عندنا 26 زائد 2 هي 28. 28 ابتداء من الخط طبعا. 28 فوالا. 26 نعم. 28 صافي كتسطري. 28 ما كتعرفي الغلطه ديالكم. الو كنديرو هنايا ايلين دوات. وي كندخلو هنايا جوج ونص. ندخلو جوج ونص. واحد ونص باش يكونوا. هذا حق الصدر. واحد ونص حيت هذا صدر. وي باش يجينا محفور. خلي تريق ليها على حسب. زيدي طومي. يعني مبغيش ديك الدورة نيشان. هاد القضية خصكم تعاودو ديروها على بيديكم، متعتمدوش بزاف على فوالا. واحد ونص تما. حاولي دوريها. جاتك يعني جاتك طالعة هادشي. واحد ونص اللي هي المسطرة الأخرى غادي تعطيك أحسن. فوالا غادي تقسمي هكذا صافي. إذا غادي نعتمدو على الخط هذا ماشي الخط الآخر. هادو نضربي عليهم باش ميمشيوش في الخطأ. إذا شنو كنا دابا نهبطو ب20 على حسب الحزام. نضرب على هنايا غادي تقسمي هادي. غادي نقسمو هادي هنا داكشي اللي بقى لينا نقسموها على جوج. 21 هي 10 ونص. وغادي هذا هو السر علاش ان المسطره ما جاتكش مقاد قبل. انا كان خصك تدخلي بها داك يعني خصنا ندخلو عاد. شتي اذا دابا غادي تعطيك الدوره ديالها نيشان. حنا تعمدنا باش نديرو هاد القضيه هادي باش نحاولوا نصلحوها. خذي هادي وكذا صافي جاتني نيشان. هذيك جات مزيانه دابا لاحظتوا. دابا كاننا كنعطيو الدرس يعني مباشره للاخوات اللي متبعين باش كيشوفوا الاخطاء اللي ممكن نطيحوا فيها. لاحظتوا فاش كانت كضرب مع الخط فاش كان مقاد ما عطاتهاش نهائيا المسطره داك الدوره ديالها كيفاش وقيتها اللي دخلات بداك السنتيم جاتنا الدوره مزيانه. فوالا. اذا شنو بقى لنا دابا؟ قلنا تخدمي الكول ولا نطي بعدا نشوفوا العطاي تشوفي المسائل كلها باش عاد نرجعوا الحزام كنهبطو ب20.
عبري بعدا شحال عندك؟ عندنا في الحزام عندنا 23 زائد 2 هي 25. وي زائد 2 25 سنتيمتر. هي 25. إذا سطري لك 25. عاد الثاني نحطو ب20 لي هونش. نحطو عندنا 29 ونص زائد 2. زائد 2 هي 31. دو فاصون هي علاش عتمتي المره اللي هي اللي كاينه، هي لاباس اللي عندك. اول حاجه غادي نديرو هنايا كيلين دوات. هذيك ما غاديش، وي انا نخليك تبغي ديريها، ولكن نحبسو هنا باش الناس اللي كيتفرجوا والتلميذات اللي متابعينا حتى هما غادي يوقعوا في نفس الخطا اللي درتي دابا. ما محتاجينش المسطره بما اننا غنديرو تكشيط، فهمتي؟ هذه في حاله الا كنا غادي نهبطوها نيشان وغادي تهبط على شكل جلابه وغتجينا ضغط، كنحتاجو هذه. دابا هنا غادي تمشي لايفازي كما بغيتي، يعني ما غاديش يبقى عندنا، ما نحتاجوش نهائيا المسطره في هذا. نديرو باغ اللي اكزومبل غتكون كوغبي 60 باغ اكزومبل ديري 60. فهمتوا البنات دابا شنو كنقصد؟ انا فاش نديرو الجلابه مثلا كنحاولوا تمشي على فورم تقريبا، ولو اننا كنزيدو المهم كتجي داك، عارفه داك لا فورم ممكن نستعملوا هاد المسطره. اما بما انها تكشيطه ابارتيغ ديال لاطاي، ابتداء من لاطاي كتمشي للعرض اللي بغيتي، يعني ها لي هونش فين خليناهم تقريبا رازنا عليهم 5 سنتيم، بعدنا عليهم ماشي مشكل، اذا ما كنبقاوش نعتمدوا عليهمش نهائيا. هذا من جهه. من جهه اخرى كاين واحد القضيه، فاش كنا خدمنا هذيك التكشيطه، تنأكد دابا الناس اللي متبعينا واللي كيشوفوا داكشي بالتفاصيل عاقلين على ان كان عندنا هنا تشنيف، عذرا كان عندي تشنيف هنايا اللي كنت لصقناه باش عطانا لا ديكوب اللي جاتنا تحت السنطه. هذه دابا ربما غادي يكون الثوب اللي ما محتاجينش فيه، يعني غادي نديروا هذه القضيه هذه ما كاينش تشنيف، سو كيفي ضروري في هذه الحاله هذه غادي نشوفوا الطول ديال الصدر شحال فيه. كما قلت لك امينه، لاحظتي ان هذه فاش كنا درناها بالتشنيف كتختلف القضيه، اننا خصنا نحسبوا اكزاكت نيشان شحال عندنا في الصدر. اما الا كانت الثوب عندنا كافي فوالا الوقت نمشيو ضروري باش نديروا هذه العمليه هذه اللي كنحسبوا لا طاي فين جات ديال لا بيرسون، وباش كنعرفوها ممكن نحزموها. مثلا غادي ديري نحزمو حتى بالسنتيم باش تنعرف فين عندها الحزام وفين ممكن تحزم. اذا كنعرف بان هاد لابارتي هي اللي غادي تحزم عليها، وكنحسب من الكتف حتى لهنا باش ما تجيناش داك التشنيف ولا داك لا ديكوب اللي غادي تكون، داك الخياطه اللي غادي تكون في لاطاي غتجي باينه. تنعبروا باش نعرفوا نيشان شحال عطاتنا. اذا بالنسبه لامينه غادي تجينا 41. اذا خصنا نشوفوا واش 41 هي اللي عندنا هنايا. 41 لا خليها، بما اننا غادي نخيطوا عندك دابا 41 نورمالمون هي هذه فين درتي النقطه مزيان. ناقص واحد اللي غادي يكون ديال الخياطه هنا باش غادي تخيط جات نيشان فوالا، زائد اننا خصنا تكون عاوتاني هنايا اللي غادي نحطوها على الثوب الاخر، سيتادير غادي نوصلوا تقريبا 42. اذا هي هذيك نيشان، هذه بين قوسين، وهذه راه مهمه جدا. يلا كملي دابا نكملوا الكول. نشوفوا الكول هو اصعب حاجه. غادي نشوفك واش غادي تخرجيه، لحقاش انا عارفاك اول مره غادي ديري هاد التجربه. كنتمنى ان شاء الله تكوني فهمتينا كيفاش درنا له ديك الخطا. سينو انا معك، انا معكم. هذا الشيء دابا كنديرو كانني كنعلم المشاهدين حتى هما.
بويسك هاد التكشيطه عندها ان كول اوفيسيي، غادي هاد الكول اوفيسيي فيه 7 سنتيم، لان علاش هو اوفيسي ولكن كيتعتبر كل شال. كوب شال. غادي ندير لكم ان شاء الله درس عاوتاني ديال كل شال اللي كيكون يعني طايح تقريبا على الكتاف. راه حنا درناه في جلابه، الموديلات فايته وريتهم لهم، انما غنديروا درس عليه ان شاء الله. اذا هذا يعتبر كل شال ولو انه اوفيسي في نفس الوقت حيت خارج منه. اما كل اوفيسي راه ممكن نديروا غير واحد لابونط وكتلصق فيه. دابا هذا غادي يخرج منه، وهذه هي الطريقه الصعيبه اللي خصها نشوفوا امينه اش غدير. دابا هنايا ديجا حنا خلينا في الكول 7. هذيك 7 نزيدوا عليها 1 سنتيمتر ديال الخياطه اللي هي اول حاجه بعدا كاينه خصنا نديرو هنايا خط مستقيم. فوالا غادي نديرو 8 سنتيم اللي هي 7 زائد 1. غنجيو هنايا نديرو ثاني 8. جينا الوسط ديال هاد الفي، خلينا نفس المسافه تقريبا ما بين هنا 8 سنتيم. ومن بعد غادي نلاقيو نطلعوا ب 6 سنتيم. درتي نطلعوها مزيان. فوالا نطلعوا ب 6 سنتيم. وغادي نرسموا الكول ديالنا. فوالا غادي نمشي بداك الطريقه، تخرجي به هنا حتى لهنايا، حيت هذيك راه كلها تعتبر. ونخرجوا حتى نوصلوا عاوتاني تخرجي به ازيرو. برافو عليك. فقط هنايا ما كانش خصك تدخلي بزاف هنا باش تجينا داك الحفيره غير صغيره. هي ممكن تكون كموديل، ممكن ندخلوها هكاك بزاف، ولكن من الاحسن حنا دابا كنطبقوا الموديل اللي درنا، ما درناش محفور بزاف هنا. سي بون باش تمشي نفس الموديل وصافي. خاصك ندخلوا هنايا غير 1 سنتيمتر. فوالا باش تدخلي على داك الخط هذاك وكيجي دائري. تبارك الله عليك، عندي من نسالك هكا فهمتي. اذا دابا اش نديرو؟ كنقطعوا، ولكن شوفي لي لتحت شنو غنديرو عاوتاني بداك الجلايد. ملي كيكون عندنا التكشيطه ايفازي هنا غادي نطلعوه حتى 16 سنتيم تقريبا. حيت كيكون شحال ما كثر الايفازي الا وكان شنو هو الهدف منه. واحد المعلومه ما كنشرحوهاش دائما حاضره. مثلا شحال بقى لنا هنايا من الحزام حتى تما، شحال عندنا 95 سنتيمتر. غادي نجيو هنا وغادي نحسبوا 95 سنتيمتر. هذا هو الهدف منها، ماشي اننا كنطلعوا هذيك. انا غير يعني نظرا للممارسه ودائما يعني كتفصلي يعني هنا ما كيبقى لك شنو ضروري ديري راس ديال المسطره. راس المسطره يعني نفس المسافه اللي عندك هنايا بقات لك الهبطه هي اللي غتطلعي بها تما، وغادي تسطري وغادي تجيك دائريه. تخرجي زيرو صافي. سي بون. اذا دابا غتقطعي باش ما نطولوش الفيديو غنحبسو بوز. باقا ما بداتش. خصنا دابا نفصلوا الظهر. بالنسبه للظهر اول حاجه دابا حطيتي عليه هذا كباترون، هذا هو الباترون ديالنا. اول حاجه غادي نرسموا الكول. وي غتماركي هنايا 7. وي هنا 7 هناك. وغادي نكملوا هنايا باش نرسموا الكتاف. هنا غادي نهبطوا ب2 سنتيم. علاش 2 سنتيم ماشي 3 بحال اللي كنديروا في الشلابه؟ لانه كول اوفيسيي لاصق غيجي هكذاك لاصق من اللور. فوالا غادي يلصق كما كتلاحظوا. نوريو المشاهدين المشاهدات، هانتوما هاد الكول هذا ملي كيدور هكا هو اللي غادي يرجع لنا هاد الحفره اللي غادي دير دابا، هي اللي غادي تحفر بها العنق، يعني باش تيجينا هكا طالع كما شفتوا بداك التكشيطه اللي درت في الموديل السابق. اذا كديري داك غادي نحطو ثاني هنايا بجوج. خلينا نديرو الجواد. غادي ندخلو ب1 سنتيم، 1.5 وكنديري دائره 1 كرا جوج تما. نوطي شويه، زيدي نوطي 1.5 نديرو نص بحال هكاك شويه قوسيها.
اذا كما كتشوفوا هذا دابا نورمالمون كيكون عندنا الثوب هنا مطوي. كان المفروض اننا نطوي الثوب، بما ان هذا غير باترون دابا كان حنا كنخدمو على ربعه ولو في الظهر ديال الثوب. نديرو هنايا ما يعني اننا دابا غادي نخطو نديرو مسطره وتهبطي به حتى لتحت، ولكن هنا كيكون عندنا الثوب مسدود راه مطوي وعطينا جوج ديال الطروفه باش نخرجوا الدوره بجوج. دابا بما اننا كنديرو غادي هاد نحيدو الكاريط، هاد الحاشيه، وي غتحيد داك الحاشيه، نحيدو هاد الحاشيه دابا كتهبطي نيشان ماشي. غادي نديرو مسطره وغادي نديرو اخر حتى المطر. بالنسبه انا غير سطري بمسطره باش يفهموك. الوغ هذيك تتبقى لك انت نيت كباترون دابا اللي غيبقى لك كتحطي بيه اخر المطر. بالنسبه للطول حنا ما اعتبرناش دابا الطول هذا، يعني الكاريط هادشي اللي عطانا ممكن نديرو فيها متر وستين متر وسبعين على حسب كل وحده شحال فيها في الطول. بالنسبه للكتاف عندنا هنايا شنو غادي هنا دخلنا بواحد ونص، ونورمالمون ندخلو في الظهر بجوج ونص. جوج ونص الو غادي نزيدو ديك نطلعو غادي نطلعو بجوج ونص هنايا. ديجا هنا كانت عندنا اون لين دوات، وي اطون نعاودوها. هنا كانت عندنا اون لين دوات دابا هنا ممكن تستعملي مسطره. لا مسطره لا، فيستوري. فوالا تري بيان. اذا كتلاحظوا هذيك الدخله اللي كندخلوا بها 1 سنتيمتر دمي هي اللي دارت دابا باش الظهر غادي يكون خارج على القدام. هذه مساله مهمه. من بعد نكملو هنايا نفس الايفازي نفس كلشي حتى الاخر. اذا هنايا صنفنا بهذا كما كتشوفوا العمق. هذا الثوب كيكون مطوي ودابا كتقطع كما شفتوا. دابا ياك هذا الظهر ها هو الكميلات عندنا. المهم هذا كيجي دابا هو عندنا الدوفون وعندنا الظهر. كما كتشوفوا هذا اللي غادي يكون فوق من هذا، والكور هو هذا الطريف هذا اللي كيدور. كتلاحظوا انه خارج من القدام وتيدور على العنق اللي قدام. شنو بقى دابا نفصلوا لكم، دابا نفصلكم نديرو لكم على اساس نديرو طفاطا. نديرو طفاطا. المهم حنا دابا هادي غير يعرفوا كيفاش تهبطي كيفاش تطلعي. عندنا في الكم 19 غنديرو هنا 19. نديرو 1 سنتيمتر ديال الخياطه هي 20. غادي نديرو إلين دوات هنا، غادي نهبطو ب 16. غادي نديرو إلين دوات. غادي نديرو هنايا واحد الخط دياغونال من هنا لهنا. غادي نقسمو هذا الخط اون دو. عندنا 21 11 10 ونص 10 ونص هنايا. لا 10 لا عندنا 21 تما عندك. ها وي 26 هي 13. وي 13 هنا 13 النص ديالها هي 6 ونص. هي 6 ونص. غادي هنايا نهبطو
بجوج ونص. هنا غادي ممكن جوج، تعطي هي جوج، جوج ونص ماشي مشكل، انما جوج سي لوجيك جوج. يعني وهنا غادي نطلعو بجوج. جوج سنتيم. من بعد غادي نربطو بيناتهم. نربطو ما بين هاد لي بوين. اللي كديري تستعملي هاد الستيلو ربما فوالا سيري على البوان هنا وطلعي نيشان فوالا. بالنسبه للطول كيبقى اختياري. الطول يبقى دابا حنا اختياري. الهدف عندنا هو هاد القضيه ديال هاد الويت كيفاش يتعلموها ودخل الدماغ يعني هنايا بطريقه جوج وهنايا جوج. كنطلعو بجوج وهنا كنهبطو بجوج. هادو. فلاش باغ اكزومبل هاديك تهبط وهاديك تطلع ها. صافي. البقيه كتشوفوا على حسب الذراع شحال عندها لا بيرسون مثلا في الكم ديالها، يعني واش بغاتها نص كم، واش بغاتها 3 كار، واش بغاتها لا لونغور توتال، يعني كتشوفوا شحال عندها في الكم. بارك الله عليك امينه، ان شاء الله عقبال البنات الاخرين اللي معنا حتى هما يحاولوا يديروا لنا واحد الموديل. المهم عندنا جوج اميمات اللي معنا حتى هما، ماشي بنتي حتى بنتي هي الثالثه بنتي ماشي معنا، ما عندهاش علاقه بالدومين، انما الحمد لله اميمات هما بناتي. كنتمنى ان شاء الله يكون كلشي فهم، واللي عنده شي سؤال مرحبا، وشكرا لاي واحد كيشجعنا، وشكرا لكم جميعا، وما تنساوش لي لايك، وما تنساوش لي كومونتير، والدعاء قبل كل شيء، باش فقط الدعاء ويجعلنا نكونوا خير للجميع. الدعاء هو احسن حاجه، والله يسر الجميع، ونتمنى كلشي التوفيق. كنخليكم الى الملتقى ان شاء الله في حصه اخرى. السلام عليكم.